كارم بن هنية مومبر ديال ليكيب ناسيونال رفع الاثقال شو اعمل البالماريس ما شاء الله يعني شامبيون دو موند شامبيون دافريك شامبيون ميديترانيا شامبيون داراب الحمد لله يعني لي بوديوم الكل طلعت عليهم مازالت كان اولمبيك ان شاء الله نوصلوا C'est un athlète exemplaire sur le plan disciplinaire. Khaddam, il se mouze d'irte. Ou Andou le potentiel, je suis médaillable, Inch'Allah, dans une manifestation internationale.